كاليفورنيا. أشتهي. دولة كاليفورنيا. كاليفورنيا ولاية. أنا أقول اليوم زواج القاصر بالمحكمة حاليا موجود، يعني تجيب ولي أمرها. نعم. جيبي، ليش ما تجيبي؟ إذا تجيب ولي أمرها حاليا بالمحكمة تعقد. أي. كان شنو المشكلة إذا حولت الموضوع أن يصير قانون؟ الناس طلقات وانا جبيت ابني امهم والسلطان يجيبوا لي السبب. لا عاد ليش ما تعطوها حق؟ شيخنا. لا عاد ليش ما تعطي حقها يا اختي؟ يعني اذا هو نفس صاير، اذا الشيء. انت تقول صايرة طلقات، يعني هاي ليش ما تعطيها اذا حقها؟ قبل ان وليش ما تعطيه هو حقه؟ هو على أي اساس يعني انا هي صايرة طلقات وتنطي ابنه؟ وعلى أي اساس يعطيها ابنها؟ لا على عاد اساس شنو هي؟ يعطي لا عاد شنو هي؟ وهو شنو؟ مشكلته راح هو. انطيك وهي مشكلتها. راح انطيك الوقت. لا، هي مشكلتها مو شيخ مشكلتي. نور. وتعديل شيخ نور، ماكو. رايك انت الشخصي. لا هسه هذا خوف تعديل تحدي. ماكو. هذا تحدي القانون العراقي واحنا ما نقبله. ما رأيك. التعديل ماكو، يقول واحد على شنو؟ عندنا قانون هو يقر. رايك الشخصي انت. للجدة. انت شايفه من طفل يقعد بالليل بيت خوال شو يسوون بامه؟ ليش يسوون؟ شنو عايشه بنت غير اهلها؟ شا هو ذا يم اهله شنو يم منو عمامه؟ راح شا غير يعتني؟ اهله. مو دا اقول لك لا الطفل مو هو بحاجة هو الى يحتاج عناية. انا اعرف طفل هسه امه وابوه يطلعون الصبح يودونه يم عمته. اثنينهم. هاي مو هاي وحد وذيك وحد هاي وذيك تختلف. وحد هاي تختلف. وذيك هاي تختلف. لا وهاي ما تصير. هاي هم. يعني امهات مطلقات ما يشتغلن وموظفات. لا موظفات. شو وين صحيح. تخليه؟ حتى اذا صحيح. تشتغل وين راح كلامك هي صحيح. حره بيه. بس الام راح هو توصل- ابوهم حربي. الام من توصل الى ابوهم مرحلة حربي الطلاق. مولاي، هي مثل ما هي حره بيه ابوهم حربي. اذا خلي يقيم اثنيناتكم دعاوى اذا ومشاهدة اثنيناتكم انتم غيبتوا هم خلي مصلحة الاثنين هي الطفل. دعاوى مشاهده ما والشاهد. تقيم الحضانة عندها. هسه رجعنا راح تتبدل. هسه احنا.